اختي كنت معروضة واحد العراضه حتى انا بحال الناس، يلا داخله مخليه سيدي عمر في الدار، قلت زعما راه غيدير les devoirs ديالو ويدير ال goûter ديالو وغيمشي يتفرج في شي حاجة بين ما جيت. ايوا شوفوا لي السيد اش لقيتو داير، ولا ليا طباخ. صافي السي عمر غيولي برقاش. كملوا لي اختي ال mini vlog. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مبروك علينا هادشي واللي طاحت، الله يعطيها لينا على قد النفع. دابا غادي نشارك معكم عشيوه ديالنا خفيفة ظريفه. دابا كما كتشوفوا غادي نصوبوا gratin ب les pâtes والخضره. دابا درت قرعه الخضراء ودرت الخضرة ودرت المليحه ودرت خيزو مليحة وثم دابا غنزيد عليهم الزعتر والبزار. يلا غنديروها شوية راس المعلقه. دابا الخوت كما كتشوفوا دابا غادي نديرو زيت الزيتون، نديرو شوية على قد القياس صافي. انا دابا déjà درت les pâtes ديالي تسلق. دابا غادي نحركو بمغرف ديال العود، حيت الا درنا بمعلقه غادي تخسر لينا هادي المقله. المقله اللي كنت نسيت. دابا نخليوها طيب على نار مذيبه. دابا ملي طابت ليا الخضرة غادي ندير crème fraîche. دابا غادي نزيد عليهم فرماج مربى، حيتاش ما كاينش هذاك الفرماج ديال الموتزاريلا. زيد عليهم فرماج اخرى عاوتاني. دابا نبدا نحرك. خود دابا انا خويت les pâtes، هادي الطبقة الاولى. دابا الخوت غادي نديرو la sauce اللي وجدت لينا. خود دابا حنايا غادي نديرو الطون، ولكن ضروري تكونوا غاسلين يديكم بحالي انا غسلت يدي. ندير الطون. دابا غادي ندير الطبقة الثانية. بعد الريحة كاينه غير المذاق الله اعلم. كما قلت لكم قبيلة درت الفرماج، غندير الفرماج مربع حيتاش ما كاينش الفرماج موتزاريلا. خد دابا حنايا غنديرو شوية بزار. هذا بزار؟ لا، الزعتر. هذا زعتر ماشي بزار، بس قفر عليهم. دابا من بعد ما درنا دابا هذا هو الشكل النهائي. من بعد مني غادي نديروها في الفران الطيب، في الاخر نصورها لكم. باي باي. الخوت ها هي هو الشكل النهائي كما كتشوفوا. غادي ندوق معكم ونقول لكم. بسم الله. بنينه بزاف، جات هائلة. المهم اختي تتنزلوا اختي les commentaires وتقولوا لي كي جاكم عمر. انا خاصني ندير ليه، يا نسميه الشيف عمر يا ندير عمر في مطبخي. ايوا السيد قلنا ليه اختي دير les devoirs، تفرج شي حاجة بحال الوليدات، خلى هادشي كامل ودخل لك اختي الكوزينة وبدع. والصراحة كانوا الناس معاونين باش ما نكذبوش، ولكن كلشي عليه هو. نزلوا اختي les commentaires وشجعوا ليا وليدي، قولوا لي واش يبقى يدير لكم بحال هكا وصفات ولا يمشي يدخل سوق راسو. bien sûr القراية هي كلشي. انا شوفوا الوليدات، القراية القراية القرايه، ما تحاولوش تدخلوا لهم شي حاجة تلاهيهم، ولكن ما فيها باس وقت الفراغ يدير شي حاجة هو كيبغيها. يلا سيروا، خليكم مع الكواليس ديالنا. دابا جينا نصوروا، خليكم مع الكويزات. دابا حنا مضاربين، واحد المجموعة مضاربين، ربعه الناس، واش كنقولوا droguerie ولا droguerie اللي كناخذوا من عنده المسامر وداك الشيء حتى انا عاقل من صغري، droguerie droguerie. انا droguerie droguerie. باينة باينة ماشي. سكينه، انا غنقولك شنو؟ droguerie. droguerie. بحالي. دابا بيني وبينك، دابا هادشي كوني logique ساكت. انا كنقول droguerie. ولكن ولي شنو عارفه. شنو هي اللي مسقمه، droguerie ولا droguerie؟ دابا كل واحد ولكنا اللي مولف. المهم نتوما جاوبونا. واش droguerie ولا droguerie؟ جاوبونا، الله يرحم لكم الوالدين. جاوبونا في les commentaires. عرفتي الا مشيتي ربحتكم، oui oui. انا وين كان؟ لا. ولا جيت سكينه. drogue. انا ولدي droguerie. droguerie، انا كنقولوا droguerie والله اعلم. عرفتي اش غنديرو؟ نديرو شي خطيره. مرحبا. يلا. يا نخلصوا عليهم شي طاكوس، يخلصوا عليهم. صافي. صافي. انا وياك. دابا قول لي، انت كتفهم في هادشي. دابا قبيلة ضاربنا، واش كنقولوا droguerie ولا droguerie؟ droguerie. droguerie. آه، بال R. صافي، بال R. نقول لك droguerie. قبيلة سناء وسكانه كيقول لك droguerie، وايوب انا كنقول لهم انا من نهار كنت صغيرة كنعرف droguerie. بالفرنسي مكتوبة R، droguerie. ها الحمد لله، انا ما غنخسرش. واخا تقول واخا droguerie، نجي معاك نقول لك droguerie. وراه كاينه العراضه، غنديك معايا. ياك؟ صافي. امتى؟ ما عرفتش امتى، باقي ما حدوش. قبل صورنا فيديو كلشي كيقول لك droguerie، كنقول لهم عباد الله راه droguerie. دابا حنا تخاطرنا لا طاكوس، يا اما غنغلب انا وايوب غنخلصوا، يا اما دوك الجوج أيوة، غيخلصوا. droguerie. آه. العراضه يا اختي العراضه. خالتي، كنقولوا droguerie ولا droguerie؟ droguerie، صافي. تي مع العراضه، تي مع العراضه. ضربنا على droguerie و droguerie. droguerie. صافي. شي ناس اخويا راه دافعين علينا كبير وما بقاوش كيجيو عندنا وكبروا داروا العقل. شد البيجامات، شد الزاز. شي عمر راه دار العقل، ها؟ وليت كنجي عندو ولا كيحتارمني. اختي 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 فنون. صافي نتخاصموا مع عمر ياك؟ ما جاش عندنا. انا بتيتا. نعم؟ انا بتيتا. انتي بتيتا؟ ايتا. انتي بغيتي؟ ايتا ايتا. المهم انا كنعيا ندير محاولة نفهمها، ما غنفهمهاش، كدوي بشي لغة ما كايناش. قالت لك سميتي غيتا. لا، ما سميتكش غيتا. بتيتا. لا، شو سميتك انت الحقيقيه؟ غيتا. لا، ماشي غيتا. شنو سميتها؟ ميمة خديجة. منين جبتي هاد غيتا؟ خوت هنا بغيتو نبدلو لها سميتها.